امشي يا هو. الاولى صحيحه، الاولى صحيت يا بسام، صحيت كثير. صح بسام، صح. Interview بسام. بسام، الناس الكل فرحانة بيك بعد الطرح. الحمد لله يا رب. قل لي deux buts حلوين وكان ينجم يكون triplé. الملعب التونسي نهديك اللي غلت هذا. Donc كان ينجم يكون triplé، يعني 3 buts. لا غالب، انا ما حبيتش، راك شفت الكره الاخر.